جيسبر انكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير. الوغ اليوم كيف ما قريتوا في العنوان ديال الفيديو غادي يكون الموضوع على البنات اللي قصارات، شنو الحويجات اللي خاصهم يلبسوا وشنو الحويجات اللي ما خاصهمش يلبسوا ويتجنبوا في اللباس. الا كان كيهمكم الموضوع ديال الفيديو بقاو معايا حتى الاخر. الوغ نبداو باول حاجه اللي كتساعد بزاف البنات اللي كيكونوا قصارات على انهم يبانوا طول اكثر، هما الحوايج اللي كيكونوا مخطين بالطول. اي حاجه مخططه بالطول كتزيد طولك اكثر واكثر. مثلا شوميز، كسوه، سروال، صايا، اي حاجه اولا اي ارتيكل مخطط بالطول كيساعدك بزاف على انك تباني طويله وما يبانش داك القصر ديالك يعني اوفر. ندوزو دابا لثاني حاجه، هو بالنسبه لي شوميز اللي كيكونوا هابطين. الا كنتي قصيره من الاحسن الشوميز ديالك تخشيها في السروال، اولا كنتي محجبه وكتبغي داكشي طويل الشوميز كسري الطول ديالها شويه بشي سانتور تكون رقيقه اولا حزام. ما تخليهاش هكاك هابطه حيت كتاكل لك من الطول ديالك وكتبينك قصيره اكثر. دونك يفضل انك يا اما تخشيها في السروال اولا ديري ليها شي سميطه. ودابا ندوزو لثالث حاجه اللي هي السراول اللي كيكونوا طوالين. الا كنتي قصيره بعدي على السراول اللي كيكونوا طوال، يعني السروال ديالك من الاحسن ينتهي في الكعبه ديال رجليك ما يهبطش تحت من الكعبه، حيت كيف ما قلت قبل اي حاجه طويله كتاكل لك من ذاتك، يعني كتزيد تقصرك اكثر وكتباني قصر من اللي انت عليه. دونك السروال يكون التحت ديالو ما هابطش يعني على رجليك مغطي لك رجليك اولا هابط حتى كيتجرجر، يكون من الاحسن كينتهي في القصبه ديال الرجل. ندوزو دابا لرابع حاجه اللي هما لي زارتيكل اللي كيكون الكم ديالهم طويل. يعني عندك شوميز، تريكو، كسوه الكم ديالها طويل وواصل ليك حد هنا او حد هنا، من الاحسن انك تنيه باش ما تبقاش باني صغيره وسط من داك لارتيكل اللي هو كبير. ودابا خامس حاجه اللي هي معظم البنات كيعرفوها هما لي طالون. الا كنتي قصيره اعتمدي بزاف على لي طالون، سوا صوندال سوا صباط، غير يكون الطالون انت اللي كترتاحي فيه. كنتي اول مره كتلبسي طالون ولا ما مولفاش عليه ولا يلا غادي تلبسيه، من الاحسن تاخدي لي طالون اللي كيكونوا عراضين، ما يكونش داك الطالون رقيق حيت غادي يعذبك بزاف في المشيه. دونك خدي الطالون اللي كترتاحي فيه، حيت كيساعد بزاف البنات اللي كيكونوا قصارات انهم يبانوا طول اكثر. ندوزو دابا لسادس حاجه اللي هما لي بيجو. من الاحسن انك تلبسي دي بيجو اللي كيكونوا طوالين، بحال مثلا دي بوكل دوغاي اللي كيكونوا طوال اولا سنيسله اللي كتكون هابطه بالطول، حيت كتزيد في الطول ديال العنق ديالك وكتباني طويله اكثر. ندوزو دابا لسابع حاجه اللي هما السماطي اولا لي سانتور اللي كيكونوا عراض. الا كنتي قصيره ما كنصحكش نهائيا بالسماطي اللي كيكونوا عراضين، سواء في السروال اولا في الخصر، حيت كتولي يبان غير ديك لا فورم ديال ديك السمطه العريضه، يعني ذاتك كتولي قصيره اكثر ما انت قصيره وكتزيد تقصرك اكثر. من الاحسن تاخدي سميطات اللي كيكونوا رقيقين وناعمين، ما كتحسيش بداك الفورمه ديال ديك السمطه كتاثر لك على ذاتك. وندوزو دابا النصيحه رقم 8. الا كنتي من البنات اللي قصارات ما تاخديش الصاك يكون كبير. ما كنصحكش نهائيا يكون الصاك كبير، حيت غيولي يبين لك ذاتك صغيره. الصاك كبير انت صغيره هكاك غتولي غتباني. من الاحسن يكون الصاك ما كبيرش بزاف وما صغيرش بزاف، يكون ما بين وبين باش تبان لا فورم ديالك متوازنه مع داكشي اللي كتلبسي. دوزو دابا النصيحه رقم 9 اللي متعلقه بالسراول. الا كنتي من البنات اللي قصارات كنصحك بزاف انك تاخدي السروال ديالك يكون طاي اوت ما يكونش طاي باس، حيت الا كان طاي اوت يبين لك رجليك طوال اكثر ما غيزيدش يقصرك. ودابا النصيحه رقم 10 الا كنتي من البنات اللي كيعجبوهم يلبسوا الكساوي وكنتي قصيره، الكسوه يا اما تاخديها طويله يا اما تاخديها قصيره، ما تاخديش الكسوه ما بين وبين، يعني ما تكونش الكسوه هابطه تحت من الركبه بشويه وحابسه، لا تكون يا اما طويله يا اما قصيره. ودابا نصيحه رقم 11 الا كنتي من البنات اللي قصارات والشعر ديالك طويل، من الاحسن انك تقصريه، يعني يكون يا اما الطول ديالو هنا اولا هنا اولا تقريبا كاع حد هنا، ما تزيديش طوليه اكثر حيت غادي يولي ينقص من الطول ديالك، غيولي يبان غير شعرك طويل وانتي قصيره. دونك من الاحسن ان يكون الشعر ديالك قصير.
ودابا النصيحه رقم 12 هما لي زاكسيسوار اللي كيكونوا كبارين. الا كنتي قصيره لي زاكسيسوار اللي ديري ما يكونوش كبار. شحال ما كان لاكسيسوار كبير وقريب على عنقك شحال ما غيزيد ياكل من الطول ديال العنق ديالك وغيبين قصيره. دونك من الاحسن ان يكونوا دوك لي بيجو اللي كديري اللي قرابين للعنق ديالك يكونوا طويولين وهابطين لك على الصدر ديالك، ما يكونوش يعني حدهم حد هنا وغلاضين اولا كبارين حيت كيزيدوا يبينوا قصيره اكثر. ندوزو دابا النصيحه رقم 13. الا كنتي من البنات اللي غليوضات ويعني غليظه وقصيره، الصاك ما عمرك تلبسيه يكون صغيور. يعني شحال ما كان الصاك صغير شحال ما غتباني انت غليظه اكثر، وما ديريش عاود كبير حيت غتباني قصيره اكثر. دونك ما ديريه ما صغيور ما كبير، يكون ما بين وبين باش ما تطيحيش في جوج ديال المشاكل، يبينك يا اما كبير يبينك قصيره يا اما صغيور يبينك غليظه. اما النصيحه رقم 14 هما الصبيبطات اللي كيجيو مع البنات اللي قصارات. يعني كنتي قصيره من الاحسن الصباط اللي كتلبسي يكون مقمقم من القدام، يعني واخد الشكل ديال المثلث، ما يكونش داير باش ما يزيدش ياكل لك من الرجلين ديالك ويبانوا قصار، يكون مثلث باش يبانوا رجليك طوالين. ومن الاحسن يكون في اللون ديال البشره ديالك، ما يكونش في شي لون اللي كما كنقولوا من دوك الالوان المضيئه، باش ما يبقاش يبان داك الفرق ما بين رجليك والصباط ديالك. اما النصيحه رقم 15 هما السراول اللي كيكونوا مزيرين من الفوق وغاديين وكيوسعوا. الا كنتي من البنات اللي قصارات ما تلبسيش هذا النوع ديال السراول حيت معروف كيكون طويل وكيتجرجر مع الارض وديجا مغطي لك رجليك وديجا غيبينك قصيره. دونك من الاحسن ان السروال كما قلت قبل يكون كينتهي في الكعبه ديال الرجل، ما يكونش طويل اكثر. ودابا وصلنا للنصيحه رقم 16 هما لي كومبينيزون اولا لي جامب سوت. الا كنتي من البنات اللي قصارات كنصحك بزاف بهذا النوع ديال الحوايج حيت كيجيو ممتازين مع البنت الا كانت قصيره. غير ما يكونش من لي كومبينيزون اللي كيكونوا فيهم بزاف ديال الالوان اولا الفوق ديالو في لون والتحت ديالو في لون. من الاحسن انه يكون لون واحد ويكون لون غامق حيت كيزيد يبينك طويله وكيزيد لك في داك المدى ديال الطول ديالك. ودابا ندوزو النصيحه رقم 17 اللي هو الستيل ديال اللباس اللي كيكون بالطبقات. يعني كتلقاي البنت ديجا قصيره، وركزوا معايا ديجا قصيره وكتلبس شوميز من التحت، فوق منها تريكو، فوق منه مونطو، فوق منهم شال. علاش؟ غيكسر لك الطول ديالك بزاف وغتباني قصيره بزاف وغيبقاو يبانوا غير دوك الطبقات ديال اللباس اللي دايره. دونك من الاحسن انك تلبسي حاجه وحده، يا اما تريكو يا اما المونطو، اولا كنتي من النوع اللي كيبغي يلبس المونطو محلول لبسي تريكو وسط من السروال فوق منهم المونطو. يعني التريكو يكون مخشي في السروال اولا الشوميز تكون مخشيه في السروال وفوق منهم المونطو. وحتى الا كنتي بغيتي تسدي المونطو يكون المونطو بالحزام، ما يكونش غير مسدود غير هكاك وهابط، يعني يكون ضروري عنده الحزام. ودابا النصيحه رقم 18 واللي هي اخر نصيحه كنصح بها بزاف البنات اللي قصارات واللي هما موضوع اصلا هذا الفيديو. هو الشعر ديالك يكون شفينجه، يعني تكوني شعرك كديري ليه شفينجه، ديك الشفينجه اللي كتكون في الفوق ماشي شفينجه اللي هابطه هنايا. كتساعد بزاف انك تباني طويله. كان شعرك قصير اولا ما يمكنش لك ديري شفينجه راه مزيان، راه كيبينك اصلا طويله. كان شعرك شويه طويل يعني حد هنا اولا حد هنا يكون شفينجه طلعيها شويه الفوق باش كتزيد تبينك طويله. ودابا وصلنا لنهايه ديال الفيديو ديالنا، نتمنى انكم تكونوا استفدتوا معايا في هذا الشيء كامل اللي هضرت عليه. الا كنتو كتشوفوا بلي لاشين ديالي كتقدم محتوى اللي هو مفيد لكم ما تنساوش انكم تدعموني بلي لايك ديالكم، وما تنساوش تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كاع الجديد اللي غادي نحط في لاشين ان شاء الله. وحاجه اخرى ما تنساوش تواصلوا معايا في الانستغرام. اي سؤال اي اقتراح للفيديو خليوه ليا في ميساج في الانستغرام وغادي نجاوب على كل شيء. وان شاء الله غادي ندير الفيديوهات من الاقتراحات ديالكم ومن المواضيع اللي كتعجبكم.